اذا هذا الكبير، فما بالك الصغار يتشتتون. خليهم الشقة. مخليهم الشقة وطالع الى اين؟ والقطه معه. القطة معاه. اجل مع من؟ رحنا فيها. الحين شلون احط عربي؟ Excuse me, can I have عربي؟ Excuse me, نيك half عربي. في مايك، في مايك، جيب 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 جيب. لا تعال. في مايك. لا حط عربي. ها تكفى يا ابو شاء اختياراتي هذه كاتبين، هذول كاتبين عربي. صالح جزاء تجيني. ايه تجيني تكفى. زين زين. اضغط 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 تجيني اضغط اضغط. ايه يمين يمين. لا حرام عليك يا ابو سام. بسم الله عليك، بسم الله عليكم، بسم الله عليكم، بسم الله عليكم. احنا في ضواحي لندن. لا حقت لندن، حقت ترى الربع فيه اغنية جديدة ماجد المهندس. المهندس فيها لندن. ولد انت وياه 1000 مليون. تجيني مرحبا يا حسن. حالي واحس الوقت يصفي كأن يضحك لي بعد ما كان مشقيني. تجيني وكل ما فيني علاجي متحفي كأني ما بغيابك. جلسة رومانسية هي وبطاطسات. خلنا نطلع عشان اكون بكره القهوة الشاي انام مضبوطة. هبول انت. لا لازم تروح المكان. اوه بيجينا سلطان الحين يقول لك سلطان فين؟ قلنا نفتح بيت، قال لا ما تفتحون بيت، نرقد عشان نقوم بدري. ابي اشوفكم، اتحداكم وش لقينا في لندن. اتحداكم وش لقينا في لندن. اتحداكم. كذا خمنوا كذا بالله. لا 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 تبي ايش لقينا؟ ايش لقينا؟ جبن كيري. والله لقينا جبن كيري. حتى عينا عندهم شاي بعد. شاي وجبن كيري. جبن كيري والله جبن كيري لقينا. بيبسي، عينا بيبسي بعد. حداكم ايش لقينا بعد؟ يا ربع احنا بنقوم الصباح وبن شو اسمه والله ما قام بنزين قهوتنا، بنزين امورنا. واضح انك فاتح سالفة وانت ما عندك سالفة، هذه المصيبة، هذه المصيبة اللي الواحد يعانيها يا الربع. اي والله، اي قسم بالله. لكن ابشروا بالعوض، مش دخل امها ما ادري. اسمعوني، هذا الحين بشغل اضغط وش الزر اللي اضغطه يا الربع؟ ايش اضغط؟ ابو سالم. اضغط ميكا. ها ايوه. طيب اقلب عربي شلون؟ وش يعني؟ زين شاي. شاي قدام نرقد. قدام نرقد نشرب شاي ولا يبون نشرب شاي؟ ايش رايك؟ يا ولد شربنا شاي لين يا ولد، الله يرحم والديكم. اقسم بالله. لا ساعة. برقد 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 برقد. كل واحد على غرفته. بعدين سلطان ما يدريك احد يسربت في الليل. سلطان وين جاي؟ وين جاي؟ تصرف فلوس. تصرف فلوس. تصرف الليل. اخر الليل. خلاص ما في ذيب الا الله العلم بس. يا عيال اقسم بالله وداني مكان. قولوا وش هو؟ قولوا وش هو؟ طبعا ما في مانع انزلاق. انزلاق. حسبي الله عليه. عن اصابع مسعود. هذه امي مسويتها تقول لك روح لندن، جالس احقق امنيتها الحين. هذا في المطار يبغوا يسجنونا عشان ما دروا وش. تدري وش يحسبونه؟ عشان مسجل هذا. لا مو متسجل. اتني محل قصرع. يا تدري إيش حقها؟ حقها دله. دلع صدق بنرقد. سلطان دلع تكفى. لا. تكفى. لا. دله. لا. احب راسي. تعال. علي الطلاق ما تحب راسك. والله احب راسي. والله احب راسي. علي الطلاق ما تحب راسك. انت حبيت راس احمد، راسي كبير. حلوة. والله ما ادري. حلوة يا شباب. البس معكم 20 تعبتك دقيقة. والله فوق درجة خبز. عيال عيال عيال. سلطان سلطان زين دله. سلطان سلطان. لا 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 باند باند باند. يلا بنقوم. باند. مع السلامة. لا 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 لا. سلطان سلطان. راسين. سلطان دله دله دله. يا زين دلا وبردي، يا زين دلا وبردي. يلا مع السلامة، في امان الله. عند الغضب. اسمعوا. يا زين دله وبردي يا زين. سلم على عمك. يا ولد انت تذلنا انت. لا على هذا. استنى على زوجك لازم يجي. وش بيجي؟ كلمت ذا يجيب لنا خدام. تغسل ملابس. لا استغفر الله. لا لا لا. وقف. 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 هذا البيع في القطة. معليش. تجيب خدم. خدم ريجين واخوه. ثاني شيء انتهت القطة. انت مسلسل هو. خلص انت. خلص القطة. يا جماعة الخير غلط غلط معليش ما عيب. لا صار عندي قول يلا. لا خدام ولا شيء. كم قال خدام؟ بدفع لها 50 pound. 50 pound يعني صلاة النبي. غسل ملابسنا حقت الرحلة كلها. طيب، صلاة. قضيتك كلها لك. كم 50 pound يعني كم؟ 50 pound غالي. 200 حول هاي. 100 50 pound من 200 ريال ل 6000. هذا حسبة. 50 pound 5000. طيب ها. يا ولد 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 خلاص خلاص انت بتجيب خدام بكره. إيه. خلاص خلها تجي احنا بنطلع. انا ما الشقة ما في خدام، ما فيها محرم. ما انا محرم. انا ماني محرم. يا رجال بطلع برا. انا باكل ملابسكم. شوف انت اجلس انت. اجلس. انا جالس. انت تبي تصير خدامها؟ لا لا الواحد اذا خدم اخوياه ما يسمى خدام. عطاء يعني انت الحين يعني انت اسمع. يقول عطني 50 pound. كل واحد ياخذ اخوياه بدون فلوس. لا لا واحد يسوي قهوة شاي، واحد يكوي. القهوة عندي. عندي قهوة. عندي قهوة. لا لا قرعه. لا ما هو باختي. ها. لا قرعه. ولد ما يشيلها. شوف شوف هذه كوايه، هذا كويكو. تبغى تشوف كوي؟ إيه. شوف شوف صار. شوف. جيب الطلب عن سوق. علي حرام انه ما هي بطريقة. شوف الكوايه اليوم كويت ملابس، شوف ايش صار؟ الله كوي عالمي. الله. صار خبز. لا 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 شوف شوف لا شوف شوف دقيقة اخر اخر خليني بوريهم اخر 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 دقيقة. ارحب يا حسن ارحب. ارحب مليون. يا تجيب كوايه. تعال تعال لا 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 جديدة، سلطان جديدة. سلطان زين سلطان دقيقة. تعال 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 وخر الطاولة شوي سلطان سلطان وخر لا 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 دقيقة. وخر وخر الطاولة. تعال يا رفيقي يا ابو سالم. تعال يا ابو سالم جعل لنا والله. المكوى عندك؟ لا هذا مع ابو سالم. لا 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 ابو سالم دقيقة اسوي لك شيء. دقيقة بس خليك معي دقيقة. اركب اطير لا لا لا. يعني امك رجال. حسن لا هنجال امر طويل. ابو سالم اطلع فوق. اطلع كانك بتطير. اذا ما رقدتك ها هذه كم يغرمون يغرمون والله. لا لا اسمع شوف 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 شوفها شوفها. ولد اليوم انا وسطان من يا حرام يضحك. اليوم في لندن في عز البرد احتر راسي. سلطان قد سولف السنة صح؟ نعم. ما يحتاج اقول. اي سولف. ابيار صوت. الله يلعن ام الحال. كلنا من سواقة الطيارة. حسبي الله على الطيارة. انا كسر الابيارات. اي حرام نتحمله، اي طيران حلو. لا تقول اسمه. يا عيال ديرتين بس انا سمعت. عيال رحت هايد بارك. بيارات انا كسرها يا ولد. ما عاد رحت هاي اسمه. الطيارة. اسمع، تسوي قهوة في الهايد بارك. ها؟ اليوم رحت له. تسوي قهوة هاي بارك عجوز انت. عجوز انت. لقيت عجوز باكستانيه. يا عيال. هرج مع مقلوب. توقع هرج عن ايش؟ ها. عن سبب ارتفاع الفلفل في باكستان. في ذمتك. ما حد عندها جد. شرف انت من باكستان؟ ايه. علي الحرام. No no. اسمع يا عيال، جبت لكم جهاز يطبخ القهوة في كم دقيقة؟ كان النار كم تطبخ؟ النار ربع الى 20. هذه كم؟ 20 دقيقة. نفس، طيب نفس النار، الله ياخذ عمرك. نفس النار اقل. ترى حلو يعني. تكفى لا يكون اعلان، فشلت انا صدق. لا والله. اذا اعلان اتفق معنا. لا والله مو بعلان. زي اتفق معنا زي عطراتك. يا والله قسم بالله كسرت يا ولد. ترى انت عليك حمل قوي تكسر المكان الذين. الحمد عليك انت. يا ولد انت بقول عليه حرام تكسرها، والله العلم ما اروح لها الا سالم. زين سروال هناك. سروال طالع. تعال زين بعد ابد. سروالك زين. تعال يا على حرام كشخ. مستر بن. يا احس اني مخنوق. تحس انك مخنوق؟ لا. تخيلوا لا شوف انا بما اني دقيقة لا. بما اني قديم في لندن بس بختبركم، لا بدني حرامي كيف تتعامل مع حرامي؟ يلا، طيب يلا. اول واحد من؟ اسمع لا. بدي بس الجوال. انت تدخل من باب. لا، دقيقة. مسعود دقيقة مسعود. ادخل كانك مجرم. طف اللمبة. لا دقيقة احنا جالسين. لا مسعود دقيقة. مسعود طف اللمبات وادخل من الباب كانك حرامي. يلا. وانا وياه هو راقد، انت ارقد زين. خلاص. انت ارقد. ابغى نظارات. لا عشان ما انا اذا يرضيك ما راح. براسي قاعد. براسي. تسامحني؟ تعال براسي. ما خلاص قال حب براسي. خلاص. يا ولد قسم بالله نحب راسي. يلا ترى شوف ترى يا ريت بس الكيوي. اشيل اللزقه كذا. خلاص. يلا. لا انت راقد انا بس الجوال. طيب خلاص. سلطان وين هو فيه؟ لا بس ما نظارات وين نظارات؟ لا يا غبي انت. حرامي متمكن. ها؟ حرامي متمكن. هذا نظاره. دقيقة. طب اللمبات عرفت كيف؟ عشان نشوف احنا نقدر ولا ما نقدر. هو الحين حرامي. ايه. عشان يسمعون نقاش اللي بيننا وبين الحرام. ارقد. ايه وانتم اكتبوا علينا الحقيقة ها؟ طيب الحين شو نسوي، نقرا ولا ايش؟ على انك تقرا. يلا مسعود. حرامي ادخل يا حرامي. لا قسم بالله ما صدقك. جاء حرامي. جاء الحرامي تاخر. هنا في لندن يسرقون، يقطعون يد الواحد اللي فيه ساعة. يقطعون يد اللي ساعة. على ان يدي لها ساعة. لا ويدي فيها اصبع خاتم. المهم لا هو بيسرق. طول يا ولد. حرامي ضاع من هنا الطريقة حرامي. من هنا الطريقة. يلا. المهم تتقهوى؟ وش بيسرق قهوة؟ ما في شيء، ما في شيء يسرق. دقيقة حرامي، دقيقة ايش تسرق انت؟ دقيقة كأنك ما شفت. يلا. لا من صدقك؟ والله من صدقي. اخاف وش بيبوك؟ لا حرامي. دقيقة كلم كلم بريطانيا. عطنا المفتاح، عطنا المفتاح. احمد احمد احمد. أوه. باند اليزابيث. باند يا حرامي، باند يا حرامي. دقيقة، مسعود مسعود باند مسعود باند مسعود باند يا حرامي. مسعود، تعال تعال بسرعة بسرعة. انت مو انت رجيعان. انت ما انت من اعلام بسكوت ما جيناكم باونتي منزلين خصومات. حر يا رجل، شلون كيف يا رجل؟ افتح البلكونه، ثلج برا، ما شفت الثلج. وعليكم السلام. انا حق حرامي، بازل حرامي، بازل حرامي قريب الرابع. اما مازن توقع دقت على ما ادري ايش اسم الشرطة بريطانيا، دقت على اليزابيث. توفت الله يرحمه. اليزابيث هذه شنو؟ قال لقيت بريطانيا يا عيال. عطني. شوف لا لا، ابغى الحلاوة تراها من الريتز. خلاص. ريتز. ايه شو وقت النوم؟ يا رجال. في لندن الحين راقد اسبوع كامل، نرقد ساعتين. استهزاء يرقدها. ايش رايكم نرقد الاسبوع كله؟ ونعود نتمشى في الرياض. لين تستحمل وش لندن؟ وروح السيارة. سلم على وجهي ولا وجهي؟ عشريتك. صدق. يا ولد اركضوا. صوت طويل يا ولد الناس. اما بدون الناس. ادعموا يا الربع، شدوا. كم ساعة عندكم؟ الساعة عندنا ذا الحين يا عيال. 12 و40 دقيقة. الساعة 12. كم ساعة عندكم انتم؟ ما والله. خلاص هذا والله حقت كل واحد، كل واحد فنجان. كم الساعة عندكم انتم؟ عندنا انت بالليل. عندنا ثلاث. هم كم؟ واحد منكم يكذب بخسي. واحد اثنتين واحد ثلاث. واحد منكم يكذب يخسي شنو؟ ايه يكذب بخسي. شلون يكذب يخسي؟ واحد يقول اثنتين واحد يقول ثلاث. يعني واحد منكم كذاب. عيب عيب تخسيهم. يكذب علي. تخسي انت. عيب تخسي يا عاد. كذابين. 258. حلو هذا صادق. وسالم. وسالم. وسالم يرجوك. انا ارجوك. وش انا ارجوك؟ وش شو الجواب؟ اي اسمع. عينت. تبغون الجو يزين؟ ها افتح البلكونه. مفتوح. فتحت الباب هذه ودع الحرام لك اتمع. حول حق. لا وين حرق؟ حرق أول. ها؟ اول شيء صدق. ابي الغرف ها تبرد. فرد يا ولد والله. والبس بطانيه وقت. يا ولد انت لابس 36 فنيلة اكيد حرق. طيب عادي. عادي يبا. يمكن انك رجال اوس. الحرامية يعانون. صدق يا ولد. تعب. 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 الحرامي يتعب. والله يتعب الحرام. يتعب المحتوى. الصدق يستاهل. يستاهل يستاهل ياخذ منه. I got on Tinder to find a summer fling. اضرب اضرب العربي تكفى. Suddenly it's اضرب autumn. العربي. لا عادي، احنا في بريطانيا لا الترويج لازم يجي انجليزي. لما سعود. يختلف حالي واحس الوقت في صفي، كأن الوقت يضحك لي بعد ما كان مشكيني، تجيني وكل ما فيني على جيتك متحمل. اسمع عيال انا بروح اشوف لي. طيب وين تروح؟ يا. والله أقول لك شيء، رحنا مع الشارع اللي ورا، وصلنا لين اخر في صراحة. قال هنا يوم نصمنا الشارع، قال هنا في عصابة اسمها ال Green. المهم green فيها اخضر. يقول اشهر عصابة في ما عرفتهم. لا. لا. لا، اذا ما تكون يقولونه. زين ايش يقول؟ بس تابوا خلاص. يقول عندهم كلمة كلب؟ كلمة كلب جاء اليوم نبحث الوطن. حلو. الكلب ينبح المغاسل. طيب. يقول عندهم كلمة اذا قالوا green مدري ايش، يعني هجرت هجدوك. خلاني اسحب الفلوس في وسط العصابة. المهم يجيني اثنين. كم مرة تلفت؟ يعني ها؟ تقول عين ذي. عني حول. خرجني عجوز. انت عادي تسوي. انا انت دائما قصصك مع العجائز. من يوم خويتكم، يوم خويتكم والعب. ارجوك لا تقولها، ارجوك. ابو عبد الله بالله صدق يعني. بالله جد ممكن ينتهي البيت. فيلم افا. فيلم ايش؟ انت تقول فيلم صح مطر. ترى اخوياي ما هم صاحيين. الحين اخوياي عليهم لحظات، انا علمتكم ما تبوا كيف؟ ما فيهم غير انا الصاحي، انا رجال عالم زين قهوتي وبتقهوى. شوفوا انتم ركزوا عليها. غبرناها. السلام عليكم. يا جاب اخويا بيضاربون. هاي رحبوا. السلام عليكم. السلام والرحمة. كيف الحال؟ ولا انا يوم اسلم يا عتيبي ليه ما ترد؟ انا بداك داخل عليك يهودي. محمد العب. اقول السلام عليكم كلهم ساكتين، في احد دقني ابري عندك؟ انا اسف اذا يرضيك. السلام عليكم يا مسعد، يلا حي. مرحبا مسعد. اعرفكم على خويي الجديد وابو ابو كربي. ابو كربي سلطان. من اخويا لندن. اسمك ابو كربي؟ لا لا هذا. صبحكم الله بالخير جميع. هذا شفت اللي على اليمين ذا مرة. هذا هذا الرجال ذا. بعرفكم هذا الرجال يعني 90 لغة يقولها. هذا اعلامي في قناة وفي برنامج ويقعد يقرقر عليهم ويقعد يطرد ذا العالم مسوي قوي، عرفت، يدور الزله. هذا اللي هو مسعود مطرود، واحمد العتيبي ذا بعد برضه مطرود. لم مضبوطين هم بالبرنامج وانطردوا وسووا خلنا نقلبها تحديات. اي نعم برنامج. يا مرحبا مسا بشتاء. والمشكلة هم انطردوا وراحوا يضبطون من حقين اللي طردوهم، ما شاء الله عليهم بالبرنامج. والله انهم رياجيل يعني. هو البرنامج اللي فيه سعيد ابو ظهير. وش سعيد ابو ظهير؟ انا ما اتكلم يا سعود، انا قبل اذكر قبل اسبوعين صفقتك عصر، ودي اصفقك الفجر اذا ما عليك امر. وين؟ وين خالد؟ وين؟ ابو دارك اخر واحد فاز عليك انا، اخر مرة تحدي بيني وبينك انا اللي فزت عليك. اسالك بالله كم مرة فزت؟ okay فزت علي مرتين في ذا، واخر فزت عليك انت. بس تعالي غش. وش تعالي غش داخل برشيم انا؟ وش فيه ذا؟ لا والله ما لومهم يوم طردوك، هذوليك انت مضغوط تتهم الناس انت. دقيقة طيب. عندكم رابع؟ احنا جايينك، انا فريقي معي اللي هو مسعد التميمي، وتبينا نجيب لك منصور بن زايد؟ اي بالله جيبه. بسم الله بسم الله. منصور آل زايد، حلو. منصور آل زايد، منصور آل زايد. لابس نظارة منصور الحين. لابس نظارة بالله؟ هو دايم كذا ليل نهار. نعم ليش نسافر؟ احنا اذا سافرنا نسمر. اذا احنا مسافرين نسمر، هو لا جاي ابيض زيادة ابن الذين راح افريقيا. ما شاء الله عليه. اي والله هب البشرة، هب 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 والله ما جت حساسية. ما شاء الله عليه، ما شاء الله. هب هب ما شاء الله عليه، ما شاء الله. الحين فانزاته حرام عليك في تويتر. ايه خليه يقول الصبح. ها هاشتاج القحطاني يعي الحلة. يا اخي وينه؟ قولوا صلى الله وسلم على طه الحبيب، خلوا الدين حبيب. يا رجال الامير ما عاد يبي يطبق لي وكرهني ولا عاد يداني. اجيبه معي يا ولد عنده 20 كل شيء حصانه، حصانه مخالفة. اخلي يكسر كل الحصانات. خلاص عطي بلا مع الامير. لا تلعب معه والله العظيم. يضرب. لا ودك انه يضربك، لا تلعب معه. قلت ضعيف. انا ضعيف؟ يقول كذا. لا مو بقينا ان شاء الله انا وياه اصدقاء. وين منصور؟ راس المنصور. منصور آل زايد، حلو. منصور آل زايد ما عنده احد، ارسل له. ما عندي، يجي عندي انه وش فيه هو يا شينه؟ ما يجي عندي انه متوفر. اي حتى انا friend عندي هو بس ما يجي. دقيقة سلطان انا عيا قلبه يقرا. دق عليه سناب. دقيقة. كم الساعة عندكم يا مسعد؟ يبي يعلمكم انه مسافر برا. عندي ساعة طقمة. ساعة؟ هات. وين مسافرين ما شاء الله؟ والله لندن. ما شاء الله تبارك الله. يا ابوي انت ما تعرف الا لندن. ارحبوا يا رجال. انت لا تطلع على البلكونه يرمون راسك، ترى راس كبير، ترى راسك واضح، راسك واضح في لندن كلها يعني. حتى اللي ما يعرف يصيد بسيط. حتى العجوز اللي تركض. ارسل له شوف يطلع لك. يا دراني منه. ما يطلع ما يطلع. اجي معكم لندن. الجرس. اعطني الريموت الثاني، ما في ذا. اي خربان ذا احمد. خربان خربان. دقيقة اجيب من عندي. ايش تسوي؟ ايش تسوي يا احمد؟ ها؟ ايش تسوي؟ انا قلبت. سعود رد عليك منصور. ايش تسوي؟ يا ولد ايش كومة هو؟ تعالوا يحسبوني بلعب، انتم حاطيني في ال top 1 ليه؟ ليه؟ ايش رايك موجود؟ ما في top 1. ايش تبغى؟ مسعود عليه الحرام لو تجيبه. سعود بن خميس. يا ولد رجع عنده حمله، ما ادري ايش قصته حملته. الله يوفقه. عبود موجود. شراني. يا وجود العين يا شيخ انت شو؟ كلهم مشغولين. يا ولد ما عندي حد. هذا 220. سعود عطنا واحد منهم. هذا 220 وش كهرب؟ وش القهوة صار لها 7 ساعات والله العظيم. اسمع خلها لين الصبح. عندك احد يا مسعد؟ عندي واحد بس اجنبي. اجنبي؟ وش النبي بالاجنبي؟ كيف افهم عليه وافهم عليه؟ اجانب. خلها الحين في لندن. عاد جيبها انا افهم عليك. خلاص اسمع، انا بجيب لي رجال معي. يلا. ايوه. بحطه في فريقي. ما عليه. يا رجال ما انت فايز، حطيته في فريقك ولا حطيته في فريقي ولا العب بس. اخو لا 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 ارجع اطلع اطلع يا اختي معلش، هذول ما يطلعون معنا نسوان. okay معليش اذا يرضيك ما نقص. يا رجال ابي اضغط على رجال محلفي وذني ضغطت على المرة ذي. معليش معليش. اي والله وسالم بعدين اخوك تحلف وجهك. انا حاب انا حاب انا حاب انا حاب انا حاب انا حاب. والله اللي ارحب. مرحبا، كيف الحال؟ خير الله يعافيك، وش الحال؟ اليوم انا وياك في فريق، واليوم انا وياك بنوصلهم طال عمر مملكتكم وين؟ طريق النعيريه. الله يبشر بسعادك. الله حيه. لكن قدام كل شيء ايش حال ظهرك؟ والله ما عليه، والله ان باقي ما ادري الشخص شوي ما تطمن عليك ولا جعل ابوك في الجنة، جعل ابوك في الجنة. اعرفك على مسعود ابن شعفول. ونعم معروف، حالك؟ ارحب يا ابو مرضي. ارحب يا رفاق.